اقول لك خاله ما سلم علي. ما ذكر اسمي، قال لا، قالت له لا يمه، لا يمه يسلم علي. قال سلم على بنت حميده ومسح على راسه وقال له ابوك يسلم عليك. فهي بكربلاء تدري. ابويا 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 ابويا. اللي الكوفه يقولوا نتلاقى مولاتي زينب ومولاتي طاعه، فهاي طفله حميده وتسمع واحد يسولف على ابوها، قامت شويه شويه تدمع. جاي تسمع ابوها سوالف على ابوها، لما قعدت بنصهم قالت لها انت شفتي ابوي؟ شفتي؟ اي شفته يمه عليك. فهي بكربلاء.